السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحب الكلام إلى الله أربع: سبحان الله، والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. الباقيات الصالحات: سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله. أفضل الذكر: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أرر أدرر ببینین آنرار دین هایی این هر وقت مجد زبان مجد رکیو الله را ترفتون خیر بعده، الله را ترفتون مدد بعده ارکسونای دائما اجر ما تگیم، ثواب ما تگیم، এক নম্বর مجد نیز زبانن حفاظت ما تگیبو، الله ذکر ما تگیبو. تلی آنراره شکر دیلم: أفضل الذكر لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله را هست بشابشی محبوب الله فصل کرده. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. الباقيات الصالحات هم هلی آر الله بولی اره آخرت مجه باقی تاگی بوده، الله را هست آجر بڑات تاگی بوده. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله.